وصفة لعلاج السعال الحاد والكحة عند الأطفال والحامل في وقت قصير. السلام عليكم متابعي قناة وصفات مفيدة. اليوم سأقدم لكم وصفة لعلاج السعال الحاد والكحة في وقت قصير، وهذه الوصفة مفيدة للأطفال والحامل، فهي علاج فعال 100%. قبل أن نبدأ المرجو منكم دعمنا بالإعجاب والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس لكي تتوصل بالجديد. والآن إليكم مع الوصفة. مكونات الوصفة: سنحتاج النعناع والزنجبيل والعسل الحر الطبيعي. طريقة التحضير: نأخذ 4 أكواب من الماء الدافئ، ونضيف إليهما ملعقتين من العسل الحر، و3 ملاعق من الزنجبيل المفروم، وملعقة كبيرة من النعناع المفروم، ونتركهم مدة 6 دقائق، وبعد ذلك نستعملهم. طريقة الاستعمال: تناول كوب من هذا المشروب 2 إلى 3 مرات في اليوم، وستكون بصحة جيدة إن شاء الله. شكرا على المتابعة، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس لكي تتوصل بالجديد.